أفادت تقارير صحفية بأن وكيل اللاعب الأسطورة ليونيل ميسي موجود في السعودية لمناقشة عرض انتقال الأرجنتيني من ناديه باريس سان جيرمان إلى نادي الهلال. وقالت صحيفة ديلي ميل البريطانية: يشاع بأن خورخي والد ميسي ووكيل أعماله موجود في الرياض لإجراء محادثات مع الهلال حول إمكانية انضمام ابنه للنادي السعودي بعقد مذهل قد تصل قيمته إلى 245 مليون جنيه استرليني. بينما أكدت صحيفة موندو ديبورتيفو الإسبانية قيمة العقد الذي يساوي 300 مليون دولار أمريكي. وعاد ميسي إلى اللعب مع فريقه الفرنسي باريس سان جيرمان يوم الأربعاء في أول مباراة له منذ فوزه بكأس العالم الشهر الماضي، لكن مستقبله لا يزال غير مؤكد في العاصمة الفرنسية، حيث من المقرر أن تنتهي مدة عقد قائد الأرجنتين في يونيو حزيران المقبل. وسيكون ميسي على موعد مع الجمهور السعودي يوم 19 من الشهر الجاري، حيث سيلتقي باريس سان جيرمان فريق نجوم الهلال والنصر في مباراة كأس موسم الرياض التي قد تجمع النجم البالغ من العمر 35 عاما بغريمه التقليدي كريستيانو رونالدو المنتقل للنصر السعودي حديثا.